السلام عليكم شباب. قبل فترة نشرت لكم منشور على التليجرام، قلت لكم شباب هذا البوت مهم، اشتغلوا عليه. تعدين كل 24 ساعة تحصلون عملة واحدة من جالكسي، بس تحتاجون رسوم من عملة الBNB. تابعني، راح اشرح لك شرح مفصل من طريقة التسجيل وطريقة سحب العملة وايضا مبادلتها لأي عملة انت تريدها، وايضا تقدر تسحبها على اي منصة العملة اللي حولتها. تمام. اما العملة غير مدرجة بعد، بس تقدر تسوي لها تبادل او swap. اول شي راح اشرح لك طريقة التسجيل. راح تدخلون على الرابط، تضغط على البدء، تنطي تسجيل. تمام، هسه انت صار عندك حساب. تمام، راح تيجي تضغط هنا claim او جمع او مطالبة now. تمام، قبل المطالبة راح تجي تضغط هنا، انتبه لي شباب، تجي هنا عندك مهام تكملهن حتى تحصل على عملة الBNB. تمام، سوي انضمام للتليجرام، راح تخرج. خلنا ننتظر 30 ثانية تخلص. تمام شباب، مثل ما تشوفون اكتمل التحقق، وافقوا على المهام. تمام، خلينا نخرج مرة ثانية. شوفوا شباب، حصل 7 سنت، كملت المهام من عملة الBNB. تمام، هاي احتاجها. تمام، هسه راح اسوي مطالبة. انتبه لي على رصيدي، صار عندي 1 عملة من جالكسي. تمام، انتبه لي، عندك هنا زيد العملة، زيد ربحك من خلال تدفع رسوم عملة الBNB. واني ما انصح اي شخص، نحن شغلنا كله مجاني. تمام، هنا تزيد السرعة 1 عملة ايضا ما نحتاج. هنا تزيد عدد العملات ب10 قطع من جالكسي. تمام، يعني راح ينطيك بدال 1 51 سنت من العملة. تمام، عندك هنا الرمز الإحالة أو رابط الإحالة. تمام، راح تجي تضغط عليه، فقط تضغط هنا راح يتم النسخ. تمام، أما هذه مو مهمة، هاي مو مهمة هواية. تمام، راح أخرج. تمام شباب، ركز لي شباب، سعر العملة جالكسي جيد جدا، سعرها 12 سنت. تمام، بس انت تحتاج رسوم عملة البين. طريقة تسوي اذا انتبه لي، راح تجي تضغط هنا حتى تنسخ عنوان. تمام، اشرت لك على هذا الباركود، تضغط هنا. تمام، تنسخ هذا العنوان. تمام، وتسوي ايداع من عملة الBNB. تمام، هسه انا ما راح اسوي ايداع. اخر شي خلينا نروح على حسابي الثاني حتى نسوي تبادل. تمام، اول شي شباب قبل كل شي راح انسخ هذا العقد مال العملة. تمام، انطيه نسخ. تمام، راح اروح على محفظة OX، افضل محفظة للتبادل، ما واجه اي مشكلة، تقدر تضيف على اي محفظة، بس يجوز بالتبادل راح تواجه مشاكل. تمام، راجع على ادارة الاعمال الرقمية، اضغط طريقة اضافة عقد العملة مثل اي عملة اخرى. تمام، اضافة، اختار الشبكة، شبكة الBNB، انطي لصق، تضغط على الرمز، اضافة العملة، انطي تأكيد. مرة ثانية. تمام شباب، انضافت. راح اخرج، ندور للعملة. هذه شباب اخر شي انتبه لي، سعرها 12 سنت. تمام، اول شي راح تنسخ العنوان، تنسخه من هنا. تمام، هسه انا نسخته مرة ثانية للتأكيد. تمام، خلينا نرجع، راح ندخل على البوت. تمام، هسه انا دخلت على حسابي الاساسي اللي سويت ايداع 1 دولار من عملة الBNB. تمام، وجاي اشتغل عليه اني. نضغط، شوفوا شباب عندي 61 عملة. تمام، خلينا نخرج. راح تجي وين؟ تمام، راح تجي وين شباب؟ راح تجي هنا للارسال. تمام، اشرت لك، راح تجي تضغط هنا، تمام. اول شيء تلصق العنوان اللي نسخناه من منصة OX، تمام. ثاني شيء راح تجي هنا حتى نضيف العملة، تضغط هنا، موجودة عملتين، ال BNB والعملة هذه، تمام. ضغطنا عليها، نحدد كل الكمية 61، راح ننطي ارسال من هنا، تمام. 61 عملة، تم الارسال، تمام. خلينا نخرج. انتبه لي، بقى 86 سنت من عملة ال BNB. خلينا نرجع على المحفظة OX، حدث الصفحة مرة ثانية. خلينا ننتظر دقيقة دقيقتين حتى يصلنا. واخيرا شباب وصل السحب، تقريبا طول 17 ساعة حتى وصلني على محفظة OX، تمام. هسه انا راح ابدل هذه العملة على عملة مدرجة، تمام. راح اجي اضغط على عقد المبادلة. انت بكيفك تريد تحولها على اي عملة انت تريد، تمام. هسه على الدولار، انا ما راح احول على الدولار، راح احول على ال BNB، تمام. راح احدد كل الكمية، 61 عملة تساوي 8 دولار، تمام. يعني راح يصلني سنت من عملة ال BNB، تمام. تضغط على اعتماد. اضغط على التأكيد. تمام. هسه راح نبادل، راح يصلني 8 دولار واثناعش سنت من عملة ال BNB. اضغط على المبادلة، انطي استمرار. طريقة سهلة ما بيها اي صعوبة. رسوم ما عندي من ال BNB، احتاج تقريبا 19 سنت او 20 سنت. راح اضغط على الشحن، استلام، راح انسخ العنوان، راح احول من محفظة باينانس. احول 29 سنت. تمام، راح انتظر حتى يصل السحب. راح اضغط على الغاء وارجع مرة ثانية، اضغط على المبادلة. تمام، 19 سنت رسوم. راح ننتظر. تمام، اكتملت العملية، تم التحويل. راح اخرج. شوفوا شباب، هذا التحويل تقريبا 7 دولار وخمسين سنت. وهسه عملة ال BNB تقدر تسحبها الى اي محفظة او منصة، مدروجة بكل المنصات، بس اني ما راح اسحب لان احتاجها رسوم. هسه خلينا نروح لل bot. هذا ال bot راح اسوي ايداع على ال bot، تمام، من عملة ال BNB. مرات الايداع هم يطول. راح احصل 87 سنت من ال BNB. نعطيه تأكيد. شو شباب، اكتمل الارسال. مكتمل. خلينا نرجع لل bot. راح تيجي تضغطين يا شباب. خلينا نخرج. يطول عما يصل. تمام، هسه بعد ما وصلني، جاي اضغط مرة ثانية تحقق، بس ما جاي يصل. يطول ساعة أو ساعتين. على كل البوت صادق، مثل ما شفتوا سوينا إثبات سحب من البوت، بس يتأخر شوية بالاستلام والإرسال. شباب، البوت عبارة عن تعدين كل 24 ساعة، والعملة جاءت تصعد. شباب، حاولوا تشتغلون عليه ببدايته، ولا تنسوا دعم كل الفيديو ب like، وفي أمان الله.